سنتحدث اليوم عن واحدة من أهم اللحظات في تاريخ الفيزياء. لحظة كانت بداية ثورة فيزياء الكم. تلك اللحظة عندما واجه العالم الألماني ماكس بلانك ظاهرة محيرة تعرف بإشعاع الجسم الأسود. في أواخر القرن التاسع عشر كانت الفيزياء الكلاسيكية عاجزة تماما عن تفسير التوزيع الطيفي للإشعاع المنبعث من الأجسام الساخنة. كانت هناك مشكلة كبيرة تعرف بكارثة الأشعة فوق البنفسجية، حيث توقعت النظريات الكلاسيكية بإشعاع غير محدود عند الأطوال الموجية القصيرة، وهو ما لم يكن يتوافق مع الواقع. في هذا الفيديو سنضع أنفسنا مكان العالم ماكس بلانك ونستعرض كيف فكر بلانك بالمشكلة وكيف توصل إلى حلها. هذا الحل العبقري الذي اعتبره العلماء مجرد حيلة رياضية تبين بعد سنوات إنها اكتشاف ثوري مهد الطريق لعلم فيزياء الكم. حرصت عند إعداد هذه الحلقة على أن أوضح الكثير من الأمور التي قفزت عنها الكتب المدرسية وقدمت المعلومات للحفظ وليس للفهم. وفي كثير من الأحيان كنت أشعر بأن صياغة المفاهيم المتعلقة بتوصل بلانك لسر إشعاع الجسم الأسود قد اختلطت مع طريقة نايلز بور لتفسير طيف ذرة الهيدروجين. وبعد مشاهدة الحلقة كاملة أود أن تخبرني عزيزي المشاهد إن كنت تعرف من قبل كيف توصل بلانك إلى أن الطاقة تساوي ثابت بلانك في التردد. هيا بنا معا نكتشف جوهر عالم ميكانيكا الكم من خلال بلانك ونتعرف كيف يفكر العلماء في حل المشكلات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. كملخص موجز للأجزاء الثلاثة التي تحدثنا فيها عن إشعاع الجسم الأسود، أود أن أركز على نقاط هامة هنا، وهي أن إشعاع الجسم الأسود ينتج عبر التسلسل التالي للأحداث. أولا، امتصاص الجسم الأسود كل الضوء الساقط عليه أو امتصاص كل الطاقة الحرارية التي يتعرض لها. ثانيا، ترتفع درجة حرارة الجسم الأسود حتى تصل إلى درجة حرارة الاتزان الحراري. ثالثا، تتذبذب الذرات والجزيئات المكونة لمادة الجسم الأسود استجابة للطاقة الإضافية التي امتصتها. ورابعا، يتولد عن الحركة التذبذبية للذرات والجزيئات إشعاع كهرومغناطيسي داخل تجويف الجسم الساخن. ثم خامسا، يتكون داخل الجسم الساخن أمواج موقوفة تمثل كامل الأطوال الموجية من الصفر إلى اللانهاية. وأخيرا، يخرج من الجسم الأسود إشعاع كهرومغناطيسي أطلقنا عليه اسم إشعاع الجسم الأسود، وهو الإشعاع الذي نراه متمثلا في ضوء الشمس أو فتيلة المصباح أو من توهج فتيلة المدفأة أو حتى الدفء الذي نشعر به بجوار جمر مشتعل أو مدفأة حراري. إن كل المعلومات التي نعرفها عن الجسم الأسود بشكل دقيق هي تلك التي نقيسها أو نرصدها بأجهزة التحليل الطيفي، والتي منها حصلنا على رسم بياني يمثل طيف إشعاع الجسم الأسود، وهذا المتمثل في النقطة الأخيرة التي ذكرناها. أما على النقاط الخمسة التي سبقت ذلك فهي مبنية على تفسيرات وتحليلات مبنية على نظريات فيزيائية قد تكون صحيحة أو خاطئة أو غير مكتملة. وهكذا هي الفيزياء، يكون لدينا نهاية الخيط ومنه نبني النظريات التي توصلنا إلى بدايته. إذن الإشعاع الصادر عن الجسم الأسود هو سبيلنا الوحيد لمعرفة ماذا يحدث داخل المادة، وكيف تتفاعل الذرات والجزيئات مع الطاقة الحرارية الممتصة، وكيف تعيد تحريرها مرة أخرى في صورة إشعاع متصل يغطي كامل الأطوال الموجية. اهتم علماء الفيزياء على مدار عقود من الزمن بإشعاع الجسم الأسود وتفسير طيفه. سأترك لكم في صندوق الوصف وفي التعليق المثبت روابط الوصول للأجزاء الثلاثة التي شرحت فيها ما هو الجسم الأسود وكيف يمكن تصميمه وما هي خصائصه، وأيضا كارثة الأشعة فوق البنفسجية. إذن هنالك مشكلة، وهدف الفيزياء هو وضع النماذج والتفسيرات لها، وظاهرة إشعاع الجسم الأسود بقيت بدون تفسير لعدة عقود من الزمن. ما هو الحل؟ كل هذه التساؤلات لم يكن لها إجابة، باستثناء عالم فيزيائي وهو العالم ماكس بلانك، الذي وجد الحل بعد محاولات استمرت العديد من السنوات، ليصل إلى أن حل هذا التناقض من خلال التخلي عن الفكرة السائدة بأن الطاقة التي تمتصها ذرات وجزيئات المادة هي طاقة متصلة، واستبدالها بطاقة منفصلة والتي نعرفها الآن بتكميم الطاقة. وأود هنا أن أوضح معنى كلمة طاقة متصلة وطاقة منفصلة، بحيث يعكس المعنى الفيزيائي الفعلي
لأن كثيرا من الشروحات تعطي انطباع أن الطاقة المتصلة هي طاقة تسقط على النظام بشكل مستمر، والطاقة المنفصلة هو أن الطاقة تسقط على النظام بصور متقطعة، وهذا ليس هو المعنى المقصود. المعنى الفيزيائي للطاقة المتصلة هو أن النظام يستجيب لأي مقدار من الطاقة مهما كانت قيمتها. أما الطاقة المنفصلة فتعني في الفيزياء أن النظام يستجيب للطاقة إذا ساوت مقدار معين أو مضاعفاته، وسيتم توضيح المعنى أكثر في سياق الشرح. وأنا أعلم أن أي شخص درس أو شاهد شرحا لموضوع إشعاع الجسم الأسود سواء في المدرسة أو الجامعة أو عبر شروحات على اليوتيوب يعلم جيدا أن بلانك كمم الطاقة وحل المشكلة وبدأ عصر ميكانيكا الكم. لكن ما أود أن أضيفه هنا هو كيف فكر بلانك وكيف توصل إلى هذه الفكرة. والسؤال الأهم هو لماذا تكميم الطاقة حل اللغز؟ الاستراتيجية التي اتبعها بلانك كانت استراتيجية بلانك هي البدء من حيث انتهى رالي وجينز، وفكر في التعديل المطلوب لجعل المعادلة تتوافق مع النتائج العملية. قارن بلانك منحنى رالي وجينز مع منحنى إشعاع الجسم الأسود عند نفس درجة الحرارة، وكما هو واضح أن هنالك توافق بين المنحنيين عند الأطوال الموجية الطويلة، ثم مع نقصان الطول الموجي يزداد مقدار الاختلاف بشكل كبير. وهنا وضع بلانك شرطا ليحقق التوافق بين النظرية والتجربة، وهذا الشرط هو أن متوسط الطاقة للأمواج الموقوفة داخل تجويف المكعب مساوية للطاقة التي حسبها رالي وجينز، والتي تساوي K في T عند الأطوال الموجية التي تؤول إلى اللانهاية، لأن هنالك توافق واضح عند الأطوال الموجية الطويلة. وإن متوسط الطاقة للأمواج الموقوفة داخل التجويف بطريقة أو بأخرى يجب أن يساوي صفر عند الأطوال الموجية التي تؤول إلى الصفر. وهنا موضح على الشاشة صياغة الشرط بالرموز الرياضية وبالعودة إلى المنحنى النظري لرالي وجينز والمنحنى الخاص بإشعاع الجسم الأسود. نجد أن تحقيق شرط بلانك يتطلب أن نقسم مقدار الطاقة المتوسطة المتوقع من معادلة رالي وجينز على كمية فيزيائية ذات قيمة صغيرة عند الأطوال الموجية الطويلة، لأن التباين بين المنحنى النظري والتجريبي صغيرا، وأن هذا الرقم الصغير كفيل بأن يجعل منحنى رالي وجينز ينطبق تماما على منحنى إشعاع الجسم الأسود. ولكن مع الانتقال نحو الأطوال الموجية الأقصر فإن قيمة الكمية الفيزيائية التي يجب أن نقسم عليها مقدار الطاقة المتوسطة يجب أن يزداد بشكل كبير حتى يتم تعديل منحنى رالي وجينز ليتوافق مع منحنى إشعاع الجسم الأسود. وقد تصل قيمة هذه الكمية الفيزيائية إلى اللانهاية حتى يعطي طاقة إشعاع تساوي صفر عند الأطوال الموجية القصيرة جدا. وبالطبع يجب أن يكون لهذه الكمية الفيزيائية المتغيرة التي نود إدخالها كتعديل على الطاقة التي تعاملت معها معادلة رالي وجينز لتصحيح الأمر لها وحدة الطاقة. وضعت أمامكم على الشاشة منحنى إشعاع الجسم الأسود، على اليسار بدلالة الطول الموجي وعلى اليمين بدلالة التردد. فعندما نعبر عن الأطوال الموجية القصيرة على المنحنى عن اليسار فإننا نعبر عن الترددات العالية على المنحنى عن اليمين. إذا نعود إلى الكمية الفيزيائية المطلوبة لتصحيح منحنى رالي وجينز، والتي لو دققنا في المطلوب سنجد أن المطلوب يتناسب طرديا مع التردد وله وحدة الطاقة، لأن مرة أخرى ما نبحث عنه هو كمية فيزيائية لها وحدة الطاقة، وتكون صغيرة عند الترددات المنخفضة وتكون كبيرة عند الترددات العالية. إذا الكمية الفيزيائية يجب أن تكتب على النحو التالي: الكمية الفيزيائية المجهولة تتناسب مع التردد. إذا نحن نقترب من الفكرة التي استخدمها بلانك لحل اللغز، ولكن تجدر الإشارة هنا إلى أن بلانك بهذه الطريقة هو كان يحاول تطويع الحسابات الرياضية حتى يجعل النتائج النظرية متوافقة مع النتائج العملية، وذلك بإدخال متغيرات رياضية من شأنها تعديل معادلة رالي وجينز، ومن ثم البحث عن تفسير فيزيائي لها. وهذا نهج مختلف عن وضع فرضية ومن ثم تعميمها على الظاهرة الفيزيائية، أي أن ما قام به بلانك هو طريقة ذكية يتبعها الكثير من الطلبة الأذكياء أحيانا عندما يكونوا على يقين من قيمة ثابت ما مثل عجل الجاذبية الأرضية، والتي نعرف قيمتها مسبقا وهي 9.8 متر على الثانية تربيع. ولكن القياسات العملية لسبب أو لآخر
تعطي نتائج مختلفة مثل 5 أو 7 متر على الثانية تربيع، ولكن بالعودة إلى القيم المقاسة وتعديلها يمكن الحصول على النتيجة المتوقعة. وهنا النتيجة المتوقعة هي المنحنى الناتج عن قياسات طيف إشعاع الجسم الأسود، والخطأ الذي يجب تعديله كان في معادلة رالي وجينز. تبين لبلانك أن قسمة متوسط الطاقة التي توقعتها معادلة رالي وجينز عند ترددات مختلفة لإشعاع الجسم الأسود على كمية فيزيائية للتحكم في مقدار تقليص الطاقة المتاحة للأنماط الاهتزازية يفرض على الأنماط الاهتزازية التعامل مع قيم منفصلة على خلاف ما هو معروف. ولتوضيح فكرة الطاقة المتصلة والطاقة المنفصلة دعوني أستشهد بالمثال التالي. لنفترض أن شخصا يريد أن يصعد درج، فإن طاقة وضعه والتي تساوي الكتلة M في عجل الجاذبية الأرضية G في الارتفاع H تزداد بقيم منفصلة وليست متصلة، بمعنى أن طاقات الوضع التي سوف يكتسبها مع صعوده على الدرج هي إما أن تكون MGH أو مضاعفاتها، مثل 2 MGH أو 3 MGH أو 4 MGH وهكذا، ولا يمكن أن تكون غير ذلك، فلا وجود لطاقة وضع مقدارها نص MGH أو ثلث MGH، لأنها غير موجودة حسب النظام المكون من الدرج والشخص. وهذا على خلاف حالة صعود الرجل على سطح مائل بدلا من الدرج، حيث تكون كل قيم طاقة الوضع مسموحة، وهنا نقول أن طاقة الوضع متصلة. هذا هو المعنى الفيزيائي لطاقة متصلة وطاقة منفصلة، وليست الفكرة أن الشخص يصعد المنحدر بدون توقف أو على مراحل. ولكي يضع بلانك الأمور في سياق فيزيائي، أطلق على الكمية الفيزيائية التي ستعمل على تعديل منحنى رالي وجينز مصطلح الكوانتا، وحيث أن الكوانتا تأخذ قيم صغيرة عند الترددات الصغيرة وقيم كبيرة عند الترددات العالية، فإن حجم الكوانتا يتناسب طرديا مع التردد. ومن هنا صاغ بلانك علاقة تربط ما بين الكوانتا والتردد، وهي علاقة طردية، وبتحويل العلاقة الطردية إلى معادلة فيزيائية تصبح الكوانتا تساوي ثابت مضروبا في ميو، وميو هو التردد، وأعطى لثابت التناسب الرمز H وأسماعه بثابت بلانك، والذي تبين فيما بعد أنه ثابت من أهم الثوابت في الفيزياء. وحيث أن الكوانتا لها وحدة الطاقة فأعطاها الرمز الطاقة E، وأصبحت المعادلة هي أن E تساوي H في ميو. وبهذا يكون بلانك أجرى التعديل المطلوب على نظرية التوزيع المتساوي للطاقة التي سببت المشكلة في معادلة رالي وجينز من خلال تقليل تأثيرها على متوسط الطاقة المتاحة للترددات العالية أو للأطوال الموجية القصيرة. وليس هذا فحسب، بل أن حجم الكوانتا يتحكم في مقدار التقليل، لأن مع زيادة التردد يزداد حجم الكوانتا. تذكر أن الكوانتا تساوي H في التردد، فكلما زاد التردد زاد حجم الكوانتا، وبناء عليه زاد مقدار التقليص في متوسط الطاقة. هكذا يكون بلانك توصل إلى كيف يجب أن يكون تعديل معادلة رالي وجينز. والآن دعونا نتعمق في تأثير حجم الكوانتا على الإشعاع المنبعث من الجسم الأسود. لقد اعتبرت النظرية الكهرومغناطيسية الكلاسيكية أن المتذبذبات الذرية قادرة على امتصاص وإصدار إشعاع كهرومغناطيسي عند أي تردد، ولكن مع إدخال مفهوم الكوانتا فإنها قيدت امتصاص المتذبذبات للطاقة بقيم يحددها حجم الكوانتا. وحتى تتضح الصورة أكثر، دعونا نستعين بمنحنى إشعاع الجسم الأسود بدلالة التردد وليس بدلالة الطول الموجي، وذلك لسهولة استيعاب علاقة الطاقة الطردية مع التردد أكثر من العلاقة العكسية بين الطاقة والطول الموجي. ودعونا نختار ترددين على منحنى إشعاع الجسم الأسود، أحدهما تردد منخفض والآخر تردد عالي، ولنرى كيف يكون الحال داخل تجويف الجسم الأسود عند هذين الترددين. عند التردد الصغير فإن حجم الكوانتا سيكون صغيرا، وبالتالي تكون المسافات بين الطاقات المسموحة صغيرة. أما عند التردد العالي فإن حجم الكوانتا سيكون كبيرا، وبالتالي تكون الطاقات المسموحة تفصلها مسافات كبيرة. هذه المسافات ما هي إلا فجوة الطاقة، أو بمعنى آخر مناطق لم تعد متاحة للمتذبذبات التواجد فيها، فإما أن تكون في المستوى الأول أو الثاني أو الثالث وليس بينهم. فعندما تتوفر طاقة في صورة ضوء أو حرارة
تعادل حجم الكوانتا، أي تساوي H في ميو، تمتصها المتذبذبات الذرية وتصبح في مستوى طاقة أعلى، تماما مثل الشخص الذي صعد الدرج. وعندما تفقد المتذبذبات هذه الطاقة فإنها تفقدها بنفس الطريقة في صورة إشعاع حراري بطاقة تعادل H في ميو. بمقارنة المتذبذبات الذرية عند الترددين، نجد أن احتمالية إثارة المتذبذبات الذرية عند الترددات الصغيرة أكبر من إثارة المتذبذبات الذرية عند الترددات العالية. وهنا يأتي معنى التكميم ودور حجم الكوانتا في تقليل مقدار متوسط الطاقة المشعة، لأن الطاقة المتوفرة لإثارة المتذبذبات عند الطاقات العالية يكون أقل. ومن اطلع على النظرية الإحصائية لبولتزمان سيعرف لماذا تكون احتمالية الانتقالات عند الطاقات العالية منخفضة. ولتوضيح الأمر بمثال من واقع الحياة دون الخوض في معادلات بولتزمان الإحصائية، بالرغم من أهميتها الكبيرة في الفيزياء إلا أن استعراضها هنا خارج سياق الحلقة. ولكن دعوني أنقل المعنى من خلال المثال التالي. تخيل أن لدينا 3 مدرجات. المدرج الأول يمتلك درج ارتفاعه 30 سنتيمتر، والدرج الثاني 50 سنتيمتر، والثالث يمتلك درج ارتفاعه 70 سنتيمتر. وطلبنا من 100 شخص صعود المدرجات الثلاثة على التوالي، فسنجد احتمالية صعود الدرج الأول أكبر من الثاني، وأقل احتمالية كانت للدرج الثالث، لأن يتطلب المزيد من الطاقة ربما لا تتوفر عند الجميع. إذا مبدأ تكميم الطاقة أنقذ الموقف وقلل الإشعاع المتوقع في حسابات رالي وجينز عند الأطوال الموجية القصيرة، وحل المشكلة من الناحية الرياضية. ولكن يبقى التساؤل: لماذا تسلك المتذبذبات هذا السلوك المكمم؟ ولماذا تمتص الطاقة وتصدرها في صورة كمات وليس في صورة متصلة كما تفعل الأوتار المهتزة في وتر آلة موسيقية؟ لم نعرف الإجابة حتى الآن، ولكن هذا ما فسر إشعاع الجسم الأسود. وإن فكرة بلانك نجحت في تفسيره علاوة على أنها عدلت قانون رالي وجينز عن طريق حساب مقدار متوسط الطاقة كدالة في الطول الموجي، معتمدة على مبدأ التكميم للطاقة والتوزيع الإحصائي لبولتزمان، وبدون الاعتماد على نظرية التوزيع المتساوي للطاقة. توصل إلى معادلة مشهورة تعرف باسمه معادلة بلانك، وهي لها صيغتين، واحدة بدلالة التردد والأخرى بدلالة الطول الموجي. هذه المعادلة نجحت في تمثيل منحنيات إشعاع الجسم الأسود عند مختلف درجات الحرارة، وأيضا عند إجراء عملية التكامل للحصول على المساحة تحت المنحنى، والتي تعطي مقدار الطاقة الكلية للإشعاع عند درجة حرارة معينة لكامل الأطوال الموجية. أعطت نتيجة التكامل قانون ستيفن بولتزمان، وبتطبيق التقريب على الأمواج الطويلة أو الترددات الصغيرة أعطت معادلة رالي وجينز. أي أن هذه المعادلة، معادلة بلانك، جاءت أيضا لتحقيق قوانين سابقة، وأيضا حققت معادلة رالي وجينز. وهذا يجعل من هذه المعادلة هي المعادلة العامة والصحيحة لتفسير إشعاع الجسم الأسود. اعتقد العلماء أن ما توصل إليه بلانك ليس إلا أسطورة رياضية. حتى بلانك نفسه كان متفق مع هذا الرأي، ولكن بعد وقت قصير استخدم بعض العلماء نظرية بلانك في تفسير ظواهر أخرى لا تقل أهمية عن ظاهرة إشعاع الجسم الأسود. فقد استعان أينشتاين في عام 1905 بهذه النظرية في شرح الظاهرة الكهروضوئية، واستعان العالم نايل بورز في عام 1913 في تفسير الطيف الخطي لذرة الهيدروجين. وفي عام 1918 حصل ماكس بلانك على جائزة نوبل بعد أن تأكد جمهور العلماء من صحة نظريته بنسبة 100%. بهذا القدر أتمنى أن أكون قد وضحت لكم كيف توصل بلانك لفكرة تقميم الطاقة، وكيف توصل إلى أن الطاقة تعتمد على التردد من خلال معادلته الشهيرة: الطاقة تساوي ثابت بلانك في التردد. وكيف تمكن من حل لغز إشعاع الجسم الأسود والذي استغرق منه 6 سنوات. وبينا أيضا الاستراتيجية التي اتبعها بلانك للوصول إلى حلول خارج الصندوق. ولا أتفق هنا مع الكثير من الشروحات المتوفرة في الكتب المدرسية وفي شروحات اليوتيوب بأن بلانك وضع فرضيات ومنها بدأ في عملية الاشتقاق. وهنا أجد أن هذه الشروحات قد خلطت ما بين منهج بلانك ومنهج نايل بور الذي فسر طيف ذرة الهيدروجين. اكتب لي رأيك إن كنت متفقا معي في هذه النقطة أم لا.
وفي الختام أقول إن كارثة الأشعة فوق البنفسجية جاءت طبقا للمثل رب ضارة نافعة، لتتحول من كارثة فيزيائية إلى ثورة في عالم الفيزياء، فتحت المجال لعلم جديد ألا وهو علم ميكانيكا الكون. ومن هذه الحلقة سوف ننطلق نحو المزيد من ظواهر الفيزياء الحديثة التي كان أبطالها هؤلاء العلماء الذين ظهروا في الصورة التي جمعت بلاك في مؤتمر سولفاي الخامس للفيزياء عام 1927. إن كنتم قد وصلتم إلى هذه اللحظة من الفيديو فهذا أكبر تشجيع لي. بارك الله فيكم، ولا تنسوا وضع علامة الإعجاب ومشاركة الفيديو مع كل مهتم أو دارس للفيزياء سواء في المدرسة أو الجامعة، ويسعدني أن أقرأ تعليقاتكم والإجابة على استفساراتكم. وحتى نلتقي في الحلقة القادمة، أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.